السودان ديال السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوان الكرام، بخير وعلى خير. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نعطي واحد النصيحه للاخوان. السوقان ديال لبان اولا السوقان ديال الطبله اولا ديال الباشيه اولا ديال الفريكو. المهم السوقان بصفه عامه بالنسبه للسلعه اللي غادي تشارجي. الا كانت السلعه يعني مستفه طبقه فوق طبقه، مثلا الشكل ديال المناضه في الباليت، السلعه تكون مستفه، يعني كيخصك تمشي في السكوس بشويه باش ما كتريبش السلعه ديال الباليت، السلعه اللي عندك لداخل. لا بالنسبه للفران، الا درت فران كامل غادي تكون السلعه غادي تعوج لقدام، والا كنت غادي كتجري في السكوس كتبقى ديك الطبقه ديال السلعه كتبومبي على طبقه اخرى على طبقه اخرى، الطبقه التحتانيه بالثقل ديال داك الطبقات اللي الفوق كتعوج لك السلعه. وباش ما تعوج لكش السلعه الاخوان، خاصك تشور في السكوس، البلاصه اللي يكون فيها السكوس خاصك بحال الا شاد شي دري صغير وخايف لا يبكي، خاصك تعود بشويه باش تبقى الباليطه واقفه، باش ما تعوجش السلعه. الغدا ليه تصبح عند الكليان ويقول لك اش هاد السلعه هادي انا ما نقبلهاش منك او لا او. المهم هذه النصيحه ديال اليوم الاخوان، جات في بالي وقلت لي ما لا علاش ما نعطيهاش للاخوان. يعني البلاصه اللي ملي تكون الا كنت مشرجي الحديد او لا شي سلعه اللي عندي اللي يعني صحيحه، واخا سكوسي فوق الطبله ولا فوق الرموكه، واخا دوز انت في السكوس ميطرا ليها حتى شي حاجه، هذيك الساعه ما عندكش المشكل. الا بغيت تجري في السكوس، واصلا تجري في السكوس ما خدامش، سيرتو بحال هاد لي دودان هادو ولا هاد السواقين اللي دايرين هنا في الطريق. يعني صراحه الله ما شاء الله ما غاديش نهضروا على. المهم فين ما كيكون السكوس كيخص الانسان يشور باش ما يريبش او لا يعوج السلعه اللي هي مشرجي. قد ما مشى بشويه في السكوس قد ما السلعه غتبقى مزيانه. كنت مشارجي شي حاجه صوبه ما عندكش مشكل، مشارجي شي حديد مسرح او لا بلانش او لا مادري او لا خيش، يعني ما عندكش مشكل في السكوس، تقدر دوز كاتريام تقدر دوز تروازيام. ولكن الا كنت مشارجي شي سلعه اللي مستفه ودار عليها السلوفان، كيخصك اخي الكريم دوسمون في السكوس باش غدا من توصل عند الكليان تلقى السلعه واقفه وما يفهم عليك حتى شي واحد. شحال ديال الاخوان مساخن مولفين لبان او لا مولف كيشارجي شي سلعه اللي هي ما كتكونش مستفه وما كتكونش على شكل باليطه، يعني ملوي عليها السلوفان، وملي كتلاحلو الفرصه او اللي كيجي يشارجي شي فاياج ديال السلعه اللي فيها السلوفان وفيها السلعه مستفه، كيدير الفواياج الاول او لا الفواياج الاول كيريب السلعه، يعني كلشي ديك السلعه كتعوج. مناش كتعوج؟ هذا هو المشكل. مناش كتعوج هاد الاخوان من السكوس اللي كاين في الارض، وكتعوج من الطالوناج ديال الفراجات ملي كيتكرموك هوك وكيتكرموك هوك، يتكا هكا ويتكا هكا، تما كتعوج عاوتاني السلعه. يعني في الفراجات الا بغيت السلعه ما تعوج لكش
اللي هي مستفى على شكل طبقات وملوي عليها التليفون ايا كانت. خاصك تمشي بشويه في المنعرجات وفي البلايص اللي فيهم لي دودان والبلايص اللي فيهم السكوس بزاف. ما عندك ما دير، اللهم تصبر وتقراطي وتفراني وتنقص من السرعه وتوصل غدا السلعه واقفه وناضيه كونفور، ولا يبدا يتبومبا عليك شي شاف ولا شي كونترول ولا لا وي لاش. اللهم شور اخويا وسط السلعه كما هي، اللهم يسر. الا كانت عاوتاني شي سلعه عاوتاني يعني تشورت تعيا ولا حول ولا قوه الا بالله. انا كنهضر بصفه عامه، يعني السلعه ملي كتكون مستفى كيخص الانسان يشور في السكوت وما يخليش الكاميو يطالوني به، ما يجريش في الفيراجات، يعني ما يطالونيش به الكاميو هوك حيت هما تبقى مورا تبقى كتميل هكاك وشي كيميل هادشي عاوتاني يميل هادشي. اللهم خاصك تحاول دير رموك ديما بحال هكا، ما تخليش يطالوني هوك ولا هوك حتى لا تخرج اللوطه تكون الطريق مسرحه راه ما عندك جري. حسب التجربه ديال خوكم المتواضعه. الصراحه كيزعفوا هاد كل 200 متر وكل 300 متر فراني رجع عاوتاني من دوزيام عاود قلع عاود طروازيام عاود ولكن ما عندك ما دير، اصلاح هكا كيكون. خاصك تصبر حتى دوز هاد الفتره هادي. الله يهدي هاد الناس هادو.